Hi فيفو. Hi. ليش طافي اللمبة؟ ماني طافيتها، ضوية شوفي. ما فيش مونتاج، ما فيش. ايه خلصت ال UPS. لا انا دقيت فيها بالغلط، هون في UPS. ايش عملت لك فيها هلا؟ انا فقصت الفقصة يمكن؟ ما بيأثر، بعدها طبيعية. كم UPS حاطة؟ عندي deux. Deux تمشين تشتغلي؟ Deux، كل في كل وحدة بتقطع. Okay. بس بدنا نعمل هي UPS وراها وهي UPS قدامها. الوحدة بتزعزع شكل. وشو عملتي كمان تمشين تدبري انترنت؟ لانه انترنت البيت ما في، بس يقطع شرينا خطين وشرينا كرمال 3G يعني. اي والله ولا 3G عم يمشي على تليفوني، ما بعرف ليه. كلهم اضرب من بعضهم. معاناة اللبناني عن جد بتحس ما حدا بيعاني. Bye.